بيرثدي سايتس، احنا الشباب احنا تونس. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم ونعتذر على التاخير. الواقع كنا في جلسه طوال شويه ولكن جلسه تتعلق بواقع المجلس اليوم ومستقبل العمل بتاعه طوال شويه. حاب نعبر على سعادتي انا وزملائي زميلي وزملائي في المكتب باستقبال منظمة الشباب يريد القارة وبحضور نواب الشباب الحديث حسين الشباب كلكم من الشباب. حابب نرحب بكم ونعبر لكم على تقديرنا للعمل الذي قمتم به لوجود المنظمة هذه والعمل اللي قامت به والمبادرة اللي قامت بها وللآفاق اللي فتحتها بالنسبة للشباب. اليوم في هذا الاحتفال هذا وحفل تكريم رمزي نحب باسم اخواني الحاضرين وباسم المجلس نحب نعبر على تقديري لمنظمة الشباب الخلالية، منظمة الشباب ونضال الشباب من اجل تونس احسن وتونس ارقى وتونس اكثر حريه وتونس اكثر عداله وتونس اكثر يعني نزاهه. هالمبادئ هذه نشاط معناها نشترك بها كل بعض. نحب بالمناسبه نحيي منظمات الشباب ونحيي الشباب ونحيي نضال الشباب من اجل ان تونس تكون احسن مما هي. شيء طبيعي باش تونس تكون احسن مما هي ومن واجب من حق الشباب ان يطالب هذا وان يعمل لهذا، ومن واجب ان ما هم الشباب كيف نحن كبار اقل منا من واجبنا الكل ان دائما ننظر الى ان تكون تونس احسن بالنسبه للاجيال. ودنا بالنسبه للناس اللي اليوم بالحكم في اي مستوى من مسؤوليات الدوله، ودي ان التخطيط والتنظيم والسياسات والبرامج اللي يقع الاتفاق عليها واضحه ما تكونش برامج فقط لتحسين حياه وظروف حياه الناس الموجودين. يلزمها ترمي كذلك تحسين الحاضر، تحسين يعني اوضاع الناس الجيل اللي موجود، ولكن في انواع التهيئه مستقبل يعني في نفس المستوى واحسن بالنسبه للاجيال الحاليه. بدنا ضروري ان تكون سياسات في المستقبل ترمي لا وتكون مش على مدى 5 سنوات ومدى 10 سنوات، يلزمها دائما ترمي من 30 سنه، ترمي باش يكون العمل بتاعنا اليوم ينفع الناس اللي باش يجيو من هنا ل 30 سنه. يلزم نظرنا اليوم واهتمامنا ما يكونش كان الناس اللي موجودين اليوم، يلزم كذلك نهيئ جو وتونس تكون احسن مما هي اليوم بالنسبه للاجيال المقبله. اذا هذا يدخل في اطار المجهود والتفكير والعمل بتاع المسؤولين في جميع المستويات. دستورنا اللي هو دستور راقي، دستور ممتاز ولا فيه المبادئ، لان المؤسسات الدستوريه اللي سنة ما نصبناهاش يلزمنا باش نصبوها ان شاء الله السلام. مؤسسه اسمها مؤسسه التنميه المستدامه وتامين حقوق الاجيال المقبله. النظره هذه بعيده، نظره البعد هذه كانت موجوده في المجلس التاسيسي، ونحب نحيي اللي منكم موجود معنا اليوم المؤسسين ولا كانت عندهم النظره هذه بتاع البعيد. ودورنا احنا اليوم في المجلس هذا والسنه بحول الله في
اطار العمل بتاعنا، وباتصال باش نتصلوا باتصال مع السيد رئيس الحكومه باش نوضعوا القانون الاساسي بتاع المؤسسه هذه اللي هي المؤسسه الدستوريه للتنميه المستدامه ولتامين حقوق الاجيال المقبله. باش تكون المؤسسه هذه باش تكون متكونه طبعا من ممثلين الشباب وممثلين كل فئات المجتمع، باش تكون دائما تدفع الحكومات المتواليه، لان المؤسسه هذه باش تبقى دائما تدفع دائما سياسات الحكومات التي ترمي الى اعداد حياه افضل وظروف افضل بالنسبه للمستقبل. اذا حبيت نحييكم وحبيت اقول العمل بتاعكم اعطانا فرصه باش نتجهوا للشباب ونحيوا الشباب، ونحب نتجه بالخصوص لجمعيتكم. جمعيتكم كانت رائده في ميدان اللي هو ميدان العصر، هو سد لافورماتيك وسد يعني استعمال الاطوال، استعمال شبكه الاتصال والابداع يعني بتاعكم في تأهيل الظروف احسن. يعني دوركم اليوم في الاختراع اللي عملتوه، في الشيء اللي عملتوه، الماجستير، البرنامج او البرامج اللي عملتوها باش تخدموا الشباب وباش تهيئوا ظروف عمل له ظروف يعني تعليم وظروف تحسين الكفاءات ورفع الكفاءات بصفه مستمره. هذا شيء يعني نحب نعبر عن تقديري لكم كمنظمه. وحبينا بالمناسبه هذه نحتفل بكم ونعطوا لكم تقديرنا وتشجيعنا، وان شاء الله يعني منظمتكم تواصل ومنظمات الشباب اخرى تنسج على نفس المنوال وتحقق انجازات ان شاء الله في نفس الاتجاه. مرحبا بكم مره اخرى. كلمه السيده رئيسه المنظمه. تفضل. صباح الخير الناس الكل. هنا زادة سعادة اللي نحس فيها كبيرة وكبيرة برشا على خاطر تكريم للشباب يقرر، منظمة الشباب يقرر للشباب اللي يخدموا في منظمة الشباب يقرر من طرف مجلس النواب. شرف كبير واعتراف كبير للخدمة اللي عملناها أكثر من عامين توا، باش نقترحوا حلول للمشاكل اللي موجودة في تونس، باش نكونوا احنا شباب فاعل وشباب شريك لإيجاد الحلول للمشاكل اللي قاعدين نعيشوا فيها. وبالمناسبة هذه نحب نشكركم مرة أخرى، ونحب نحكي على علاقة الشباب بالدولة. علاقة الشباب بالدولة اللي هي تتميز حاليا بأزمة، خاطر الشباب اللي يجيونا كل يوم، الشباب اللي نحكيو معاهم كل يوم في الشباب يقرر، يحسوا ان الدولة جسم خارجي عليهم، الدولة مش نتاعهم ولا مش تبعتهم، وعلاقتهم بها تتلخص في البوليس اللي يضربوا ولا عون، مع احترامات الناس الكل، ولا عون الإدارة اللي كل يرجع غدوة ويعاقبوا، وإلا السياسي اللي يقعدوا ما يوفيش بالوعد بتاعه. نحبوا العلاقة هذه تتبدل. نحبوا زاد دولة ما عادش تخزن الشباب كشخص لازم إحاطة خاصة، وإلا كشخص لازم عناية خاصة، وإلا كعالة. نحبوا نكونوا احنا شركاء نتاع بناء الدولة. نحبوا نكونوا احنا علاقتنا بالدولة علاقة إدماج، ماهيش علاقة إقصاء. وإن شاء الله اليوم بالتكريم هذا سي محمد الناصر أعضاء مجلس النواب، إن شاء الله اليوم نقولوا اللي احنا قاعدين نأسسوا علاقة جديدة بين الشباب والدولة، علاقة متاع ثقة وعلاقة متاع بناء، باش الشباب اللي كيما في الخمسينات والستينات شكون بناها الدولة الحديثة؟ بناوها شباب. 31 سنة سي أحمد المستيري كان أول وزير عدل في تونس، فما شاب نعرفوه الناس الكل في سن 38 سنة ولا وزير داخلية، وكان قبل كاتب دولة للداخلية سيد باشا قايد السبسي. نحكيو على شباب اللي حتى طوروا الثقافة نتاع تونس، اللي ترجموا روح الثقافة التونسية، ترجموا الروح التونسية في كتاباتهم في الخمسينات في الأربعينات. من قبل مجموعة تحت السور اللي لموا بعضهم في القهوة باش يترجموا في كتاباتهم أي حاجة تمس الروح التونسية اللي هي مالوغوزمون ما عادش نراوها لا في تلفزنا لا في الصالونات الثقافية نتاعنا.
احنا نحبوا ما نغزروش وما نكونوش متشائمين. احنا كمنظمه شباب يقارب باسمي وباسم الموجودين الكل هوني اللي انا نحييهم على الخدمه الكبيره اللي خدموها شباب يقارب. نحبوا نكونوا فاعلين، نحبوا نكونوا صناع حلول، نحبوا نكونوا شباب يمتلك بلاده، شباب يقدم بلاده نحو الحريه نحو البناء. انا نتوجه لنواب الشعب، عايشكم خموا في الشباب في الانتخابات البلديه. نعرف اللي في الانتخابات البلديه عنا لازم اقل من 35 سنه في الثلاثه بلايص الاولانيين في القائمات. ما كان نجموا نردوها زوز الاولانيين، ولكن نجموا نطلعوا في السقف نتاع التطلعات نتاعنا. هذا ما ينجم كان يعاون البلاد باش تقدم، ما ينجم كان يكون ادماج الشباب في الانتخابات، ما ينجم يكون كان يعاون كما قلت البلاد باش نبنيوها، باش نكونوا فاعلين، باش نكونوا شركاء في بناء البلاد. احنا عملنا ابليكاسيون ما نعرفش سمعتوا بها ولا لا، بس سيت اون ابليكاسيون تخلي النواب ديما كونيكتي بالشارع وبالشباب وبالتطلعات الشباب في تونس. ان شاء الله الابليكاسيون هذه يقع اعتمادها اوفيسيلمون. انا جيت ولت البارح ونلقى تبارك الله فما انفراستركتور هايله قاعده تعمل في البرلمان، قاعد فما انسال سيرفور، فما تكنولوجيات كبيره برشا. ان شاء الله نوصلوا نستغلوها باش نكونوا احسن مجلس في العالم، كما عندنا احسن دستور في العالم، نجموا نكونوا نخدموا احسن خدمه في العالم، وعندنا احسن حكومه في العالم، وعندنا احسن حكومه في العالم. ان شاء الله نجم الشباب يكون هو قوه نتاع اقتراح ويوصل لنواب الشعب عبر الابليكاسيون نتاعنا هذه اللي اسمها انا نقرر اي ديسايد، اللي هي زاده فازت بجائزه وطنيه للرائد الاجتماعي الاكثر ابتكارا. ان شاء الله نكونوا احنا رواد في هذا، ونجم ان شاء الله يكون الشباب بالحق يقرر، الشباب فاعل موجود في مراكز اخذ القرار، خاطر هذاك ما ينجم يفيد بلادنا. ميرسي بوكو اللي حضرتوا معنا. بارك الله. مدامنا في البدايه، علاش ما نجعلوش من النهار هذا بدايه مبادره يفتحوها لمنظمات الشباب على اساس حضروها بطبيعه الحال تجب تكون ايام دراسيه او ندوه تجمع بين النواب من جهه ومنظمات الشباب والمجتمع المدني، ويكون الموضوع نتاعها مساهمه الشباب او تشريك الشباب في مش في اخذ القرار او في بناء المستقبل او في بناء تونس الجديده. احنا نلقاو لها عنوان مهم نتفق المبدا كونه بمناسبه حضوركم بما ان عندنا امكانيه كنواب باش نتصلوا بالشباب على طريق الانترنت. نجموا نعملوا باتفاق معكم نجموا نعملوا لجنه اليوم قاعدتكم انتم جيتوا توا باش تسيبوكم باش نستعملوكم مع الشباب اللي موجود هوني، نعملوا لجنه ونتفقوا في عمليه نتاع اتصال مش سبر اراء، ما بتتر اتصال مع منظمه الشباب على طريق الشبكه وعلى طريق المراسله لتنظيم يوم او يوم دراسي يجب يكون هون في المجلس، يكون مشترك بين المجلس وبين منظمه الشباب وانتم منهم، ويكون معناها باب لنقاش ولتقديم مقترحات ايجابيه وعمليه بالنسبه للشباب باش نقصوا من هالجفوه هذه ونقصوا من هالبعد هذا بين الشاب وبين سلطه الدوله. شو رايكم في الفكره هذه؟ ممكنه ماذا بيا لو كان رايكم انتم كمنظمه وراي الشباب نواب الشباب اللي موجود، الفكره هذه قابله للانجاز وممكن نحققوها ولا لا وتنجم تجيب فائده ولا لا؟ شو رايك؟ وراي الاخوان ماذا بينا نتحدثوا شويه قبل ما ندخلوا، خليها البروتوكولات تو نرجعوا من بعد. تفضل. يظهر لي في المرحله اللي تعبوا فيها توا الاقتراح هذا اقتراح في وقته. الشباب لازمهم حتى الشباب اللي مش متنظم في اطار منظمات عنده برشا ما يقول، عنده برشا ما يضيف. قصارى ماهوش متنظم، باين نجموا نلقاو صيغه كيفاش
كيفاش يوصل صوته لنواب الشعب، شباب ولا مو شباب، للناس الكل. احنا كما قلت عملنا ابليكاسيون تربط بين شباب وبين نواب الشعب، بين البرلمان الكل، بين مجلس الشعب الكل. ان شاء الله عن قريب كان عندنا الفرصه باش نحطوها معناها لون دي كومبوزونت نتاع الانفراستركتور اللي قاعده تتعمل في البرلمان توا. احنا نجموا نقعدوا بعد الحفله هذه، نجموا نقعدوا مع بعضنا نشوفوا صيغه كيفاش، نشوفوا شنو نجموا نعملوا. احنا علينا التكنولوجيا، نجموا نعملوا برشا، نعملوا مواقع، نعملوا ديزابليكاسيون، نجموا نسوقوا لها باش تربط الشباب. كما قلت حتى كان شباب مش متنظم ولا شباب من خلال المنظمات يكون مربوط بنواب الشعب. وانتم عليكم الموبيليزاسيون في مجلس النواب. أنا قبل كل شيء حبيت نشكر كل أعضاء مكتب المجلس وعلى رأسهم سيادتك الرئيس على البادرة هذه الحلوة اللي ماذا بينا كان تولي تقليد كما قلت أنت في مجلس نواب الشعب، على خاطر اليوم المؤسسة التشريعية عندها دور كبير باش تلعبوا مع كل منظمات المجتمع المدني وخاصة في ميدان الشباب. باش ندخل طول في صلب الموضوع وإجابة على الاقتراح نتاعك، هو أنه نتصور أنه ما فماش أحسن من أنه ننظموا يوم ما بين النواب وما بين الناس من معناتها ناشطين من المجتمع المدني وخاصة في الشباب كما قالت ولاء، كذلك شباب من الجهات، وهذا ينجم يكون يتسبق بجلسات عمل. اليوم اذا نجم نبداو ننظموا حاجه مع الابليكاسيون هذه موبيل باش يتم اللانسمون تاعها، ولا نعرف هي مازالت في الفاز تاع ديفلوبمون. اذا نجم نقعدوا مع بعضنا باش نشوفوا، على خاطر هو اساسا باش يستعملوها النواب والشباب من شيره اخرى. انتم تعرفوا الشباب شنو يحب بالضبط، احنا زاد كيف عندنا دي بوزوان بالنسبه لليزاكسي تاع الابليكاسيون كان نجم نقعدوا مع بعضنا باش نشوفوها. الحاجه الثانيه اللي نقترحها هوني نستغل حضورك سيد الرئيس، هو انه كيف في المجال التكنولوجي فما فكره اللي هي قاعده تتعمل حتى في العديد من البرلمانات في العالم، هو الفورام مع سيت ويب نتاعنا يتعمل فورام، الناس تدخل تقيد وتنجم تعمل انتراكسيون ديريكت، معناتها مش لازم كان على الابليكاسيون موبيل، تكون عندها ان فورما ويب على السيت، ومعناتها يدخلوا ديريكتومون ناس من الاكسي ويعطيهم لي كيستيون تاعهم، ينجموا يكونتاكتيو ديريكتومون ديبوتي في السيت. كذلك حتى هو بالنسبه للسيت نتاعنا ان طون كوتيل، وهذا برشا ناس بالاخص من الشباب يكلموني ما يلقاوش مشاريع القوانين بسهوله، لاكسي صعيب شويه، معناتها السيت كانه هكا معقد شويه على اليوتيليزاتور. كيف فماشي امكانيه كيف تعاونونا انتم كمنظمه ومنظمات اخرين اللي تخدم في نفس المجال على تحسين الكاليتي نتاع السيت باش يكون اكسيسيبل اكثر، وتكون الاخبار معناتها فيه معناتها طريقه اوضح، تكون بارزه، وحتى بالاخص مشاريع القوانين اللي هي حتى ناس معناتها مستانسه تستعمل في الانفورماتيك وما تلقاش جمليات ايفيدونت المشاريع هذه. اخر حاجه حبيت نقولها هي فيما يخص تنظيم اليوم هذايا، نجم حتى ندخلوه في اطار المؤتمر الوطني للشباب اللي حبيت نذكر انه قاعد تعمل بمبادره من السيد رئيس الجمهوريه، ولكن زاد فما لجنه كامله من الشباب، من النواب الشباب اللي عمرهم تحت 35 سنه، انا منهم، قاعدين نخدموا على البيلوتاج نتاع العمليه هذه باش يكون معناتها فما تحضيرات ما فيها بس كان نعملوا اليوم في اطار التحضيرات هذه نتاع المؤتمر، يكون يوم كبير نعملوه اسونسيلمون مع نواب الشباب والمجتمع المدني، وتكون المجلس معناتها تخلف كله في المبادره هذه، وعلى الاقل معناتها نكونوا ربطنا المسارات مع بعضهم، وتكون زاد كيف عندها منفعه اكثر، لانه بعد في المؤتمر الوطني للشباب باش نخرجوا بوثيقه باش تكون فيها معناتها اقتراحات عمليه وباش ترجع بطبيعتها للمجلس. دونك علاش لا احنا ما نعملوش انتيسيباسيون ونحاولوا ننظموا العمليه هذه في القليل العاجل. وشكرا. بارك الله فيك. دوك نخليكم بعد الاجتماع هذا تقعدوا مع بعضكم تحضروا لنا حاجات وتكون اليوم نهار انطلاق المبادره هذه باش نواصلوا ايضا الاتصال مع الشباب. نواصلوا برنامجنا توا. تفضل. عسلامة. سيد نبراس فاتح. تفضل. السيد رئيس مجلس النواب، السادة النواب الأفاضل، تحية طيبة وبعد. باسمي وباسم منظمة الشباب العرب نشكرهم اليوم على حضورهم ودعمهم، خاطرنا بالرسمي قاعدين نخدموا في خدمة ياسر قوية. يسعدنا تواجدنا بينكم اليوم في حفل التكريم هذا، ولا نجد العبارات لنشكركم على هذه اللفتة الكريمة، فإننا نؤكد لكم أن التكريم
مسؤولية تجعلنا نزيد إصرارا على مواصلة البذل والعطاء لتحقيق أهداف منظمتنا. إن رؤيتنا في هذا الظرف الخاص الذي تمر به بلادنا تعتمد على 3 محاور أساسية، وهي الشباب والتكنولوجيا والابتكار الاجتماعي. المحور الأول هو الإجابة على سؤال من؟ السادة النواب الأفاضل، إن الشباب الذي لطالما كان الرقم الصعب في جميع المعادلات لدى الحكومة وصناع القرار والسياسيين هو منبع كل الحلول، ورؤيتنا أن نفكر بعمق في كيفية جعل الشباب مصدرا للحلول بدلا عن كونه مرتبط اليوم بمعضلة البطالة والانحراف والإرهاب وغيرها من الآفات التي تهدد سيرورة مجتمعنا. الشباب هو ركيزة كل مشاريعنا، وهو الحل لكل المعادلات المعقدة التي يمكن أن تعترضنا، فنحن نريد أن نعيد الأمل لشبابنا ونحيي حلمه من جديد. هذا هو هدف منظمتنا الذي يمكن استخلاصه من اسمها الشباب يقرر. غالبا ما نسأل في مشاريعنا بعد سؤال لمن؟ سؤال كيف؟ جوابنا هو بكل بساطة المعلوماتية والتكنولوجيا، فنحن الجيل الذي شهد التطور التكنولوجي، ونحن الجيل الذي يستعمل أحدث التكنولوجيات في حياته اليومية. والأهم من كل هذا أننا الجيل الذي اختار أن يساهم وينتج وينخرط في المنظمات الرقمية. السادة والسيدات الموقرين، إن العالم الرقمي لا محدود ولا متناهي، ولا أن ترتفع في أغلب الأحيان أصوات تندد بمخاطرها، فإننا في منظمتنا ندافع عنه ونهدف إلى تأسيس وعي جماعي بمقدرة التكنولوجيا على حل المشاكل وتقديم القيم المضافة، وخاصة إنشاء مؤسسات ومنتوجات متنوعة وخلق مواطن شغل سواء عبر إحداث أسواق إلكترونية أو منصات رقمية كما لي فوروم اللي ساعات نعملوهم ولا لي كونفيرونس اللي يجيو بعد النجم في البريزونطاسيون نراو أكثر بريزونطاسيون على لي بروجي اللي قاعدين نعملوا فيهم الشباب القرى. وأخيرا وليس آخرا، المحور الثالث في مقاربتنا هو الإجابة عن سؤال لماذا، والتي تكمن أساسا في الابتكار الاجتماعي l'innovation sociale. هو ببساطة منهج في دعم وتشجيع الابتكار وإيجاد الحلول ذات البعد الاجتماعي. نحن بحاجة لمشاريع قوانين تدعم التمييز الإيجابي لصالح من يختار الابتكار الاجتماعي. وفي الختام لا يبقى إلا أن أذكر بأن ريادة الأعمال والابتكار في خيار شبابنا اليوم، ولا ملهم لنا في هذا غير شاعر الوطن وشاعر الشباب أبو القاسم الشابي في أبياته الخالدة: وباركوا في الناس أهل الطموح، ومن يستلذ ركوب الخطر، ومن لا يحب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. وشكرا. بريزونطاسيون على المشاريع اللي تعمل فيها شباب يقرر. شباب يقرر كما الفلاية اللي محطوط قدامكم هي مؤسسة اجتماعية غير ربحية، هذا ستاتيو ما عندناش منه في تونس، ماذا بينا كان مؤسسة تشريعية تاخذ في اعتبارها لي زونتربريز سوسيال، المؤسسات الاجتماعية اللي هي احنا الستاتيو جوريديك نتاعنا اون اسوسياسيون خاطر اون با لو شوا، مي فما بليزيور ستاتيو موجودين في العالم الكل، سي دي زونتربريز غير ربحية موجودين باش يحلوا مشاكل في المجتمعات نتاعهم. كما قلت شباب يقرر هو مؤسسة اجتماعية غير ربحية، الهدف نتاعها الأولاني هو توفير حاضنة للشباب، ان انكوباتور بور لا جونيس في تونس، من خلاله الشباب ينجم يكون فاعل، ينجم يكون اكتور، ينجم يكون رائد اجتماعي، ينجم يكون مبتكر اجتماعي. المهم احنا نحبوا الشباب نتاعنا يتجه في اتجاه ايجاد الحلول للمشاكل اللي نعيشوا فيها، الحلول اللي تجاوب على التحديات اللي قاعدين نعيشوا فيها في العالم الكل، مش حتى في تونس فقط. الشباب يقرر عندها دو بروجي، هما لي بروجي الكبار نتاعها، اللي واحد اسمه وي كود لاند وواحد اسمه اي ديسايد. وي كود لاند هو كونسيبت صنعناه جربناه مع الشباب التونسي في 2015، صنعناه من 2014، كتبناه على اوراق في 2014. في 2015 جربناه مع الشباب التونسي، وتوا بعد ما ربحنا جائزة الرئاسة الفرنسية للابتكار الاجتماعي
باش نردوه مشروع وطني، واحنا نعاولوا على الدعم نتاعكم زيدا باش نوصلوا المشروع هذا نردوه مشروع وطني. ويكود لاند هو كما كاينه ارض جديده، شاب ينجم يدخل يخدم يتعلم ينظم تظاهرات، يحضر في تظاهرات، هذا كله يدور حول الاقتصاد الرقمي. الشباب اليوم اورديناتور وانترنت اللي هي تخليك تدخل، نحكيو ما عادش نحكيو على سوق الشغل بتاع تونس كهو، نحكيو على سوق الشغل العالميه اللي توفر لك الانفتاح. هذا حاجه اسمها انترنت، اللي احنا نحكيو على خدم جدد، التشغيل الرقمي وال لي زومبلوا نوميريك، والا المشاريع الرقميه زاده. خاطر انت نجم تلقى مشكل في الشارع التونسي، مشكل في دارك، تجاوب عليه باغ ان سيت، تصنع ان سيت باش يجاوب على المشكل، باش يحل المشكل هذا. تصنع اون ابليكاسيون، تصنع حتى شين يوتيوب. مره فاتت فقت بختي صغيره باك هي سنه تقرا في ايتود اون لين، ولا فما معلم استاذ يعمل شين يوتيوب يقري فيها في التلامذه تاع الباك، قاري فيهم مات، وهي تتبع وتقرا عنده ما تعرفوش وما يعرفهاش. الناس الكل يدخلوا يقراو عنده، وهو يدخل في فلوس ما يخلصوا حتى حد. فما حاجات سوغ انترنت موجودين، يعمل ببليسيتي على لي فيديو اللي يتفرجوا فيها التلامذه، وكل ما تلميذ يتفرج في فيديو جوجل اللي يخلصوا، مش تلميذ اللي يخلصوا. دونك التلامذه قاعدين يتعلموا دون فاسون فيرتويل بالدارجه التونسيه، يعملوا في دي زيكزارسيس تخش عليه يكتب بالقلم معناها بالستيلو على ورقه، هو يكتب على اكران، كل شيء مسجل، كل شيء يهبط سوغ انترنت. واللي سي كامل طلع يقرا عنده، هو ما يعرفهمش وما يعرفوش ميم با في معناها في تونس العاصمه، هو في صفاقس. المشروع نتاعنا الثاني بون باش نكمل نحكي على مشروع ويكود لاند اللي فيه بلوزيغ كومبوزانت كما قلت. نجم شاب يتعلم، احنا توا ننظموا في تظاهرات في تونس الجمهوريه الكل، في الجامعات، في الليسيات، في دور الشباب، باش نعلموا الحكايات هذوما للشباب التونسي كيفاش يصنع مشروع رقمي، كيفاش يصنع عنده حاجه يحب يبيعها يولي يبيعها اون لين، مش لازم يحل حانوت ولا مش لازم انفستيسمون كبير. عنده الانفستيسمون تاعنا هو المخ التونسي، مخ الشباب التونسي، وان كونيكسيون انترنت تاع اورديناتور، يلقى روحه يدخل في فلوس، وما عادش يتعامل حتى مع سوق الشغل التونسيه، يتعامل مع السوق العالميه، يبيع ويصدر وهو قاعد في داره وما يتحركش. ينجم مش حتى جوست يبيع، ينجم يدخل فلوس من لي بيبليسيتي، ينجم يكون هو معناها خدام عنده خدمه رقميه، لخاطر لي بلاتفورم اللي موجودين في العالم نجم تخدم تصنع لوجو كيما هذا، تصنعه الانسان عمرك ما ريته، يخلصك على الخدمه نتاعك. هو يقول فما دي بلاتفورم موجودين في العالم، واحنا في ويكود عندنا كومبوزونت زاده اللي هي منصه للتشغيل الرقمي. يقول واحد يحب يحل انتربريز، يقول عندي 100,000 للي يصنع لي احسن لوجو، يصنعوا له احسن لوجو، واللوجو يدخل في نهار باش تصنعوا، يدخل 100,000 في النهار. نعرف شباب، انا مهندسه اعلاميه، وكي كنت نقرا كنت نخدم هكا، معناها كنت نخدم هذه الخدمه اللي كنت عندي سوغ انترنت، نصنع دي سيت للعباد، كنت ندبر في مصروفي ما في بالوش ما في بالو توا، ندبر في مصروفي سوغ انترنت، نخدم على دي بلاتفورم عالميين، يبعثوا لي كارت بانكير بيسكو تونس ما عندناش مالوغوزمون الدينار نتاعنا ماهوش مفتوح على العالم. دونك يبعثونا دي كارت بانكير باش كي نخدم وندبر فلوس يحطوهم لي على الكارت هذيك، ونجم نجبد من الداب. هذايا نحبوا المشروع هذايا اللي احنا بسطناه اكثر ما يمكن للشباب اللي ما عنده حتى علاقه بالانفورماتيك. اي واحد مش حتى شباب، الناس الكل تنجم تنخرط في المشروع هذا ويكود، وان شاء الله ويكود يكون موجود في المجلس، خاطر احنا نعتمدوا على سفراء. ان شاء الله صابرين بوبانتيني باش تكون السفيره نتاعنا وتنظم لنا ويكود في المجلس. كل واحد يختار ويكود كيفاش يحب، ينجم يكون دي لوجيسيل بازيك، ينجم تكون كيفاش تستعمل ايميل، كيفاش تستعمل مايكروسوفت اوفيس، كيفاش تستعمل اي برودوي، ينجم يعاونك في الخدمه نتاعك كنائب في المجلس، ينجم يخليك كونيكتي اكثر مع الشباب. المشروع الثاني هو اي ديسايد، مشروع انا نقرر، هو ترجمتنا احنا كمنظمه كيفاش الشباب ينجم يكون فاعل في اولا تطوير. احنا قاعدين نعيشوا في جمهوريه ثانيه، عندنا دستور جديد،
القوانين اللي موجوده مازالت قديمه. دونك القوانين اللي موجوده لازمها تواكب الدستور الجديد اللي احنا فخورين به في العالم الكل. لازم القوانين، المجله الجزائيه، مجله الاجراءات الجزائيه، المجلات الكل نجم تطور، تكون معناتها تتطور تتبدل باش تواكب الدستور نتاعنا. فما حاجه اخرى اللي عندنا كما قلت برشا تحديات في العالم وبرشا رهانات، ينجم يكون الشباب هو عنده الاجابه نتاعها وينجم يكون هو يقترح قوانين، خاطر نعرفوا فما حاجات تغيب علينا. الخدمه ساعات ما تخليناش نكونوا في بلايص احنا نجم نكونوا فيهم ونجموا نوصلوا الاقتراحات نتاعنا باش نبنيو تونس جديده، تونس الرقميه زاده، باش نكونوا قراب من التطور اللي قاعد والتقدم اللي قاعد يصير في العالم الكل. دونك لابليكاسيون هذه اي ديساين باش تكون زاده موجوده في الويب وفي الفيسبوك. احنا عملناو في الانتخابات الرئاسيه عملنا لانسينا اون ابليكاسيون لانسينا اون ابليكاسيون اسمها جوف، نعرفش تعرفوها ولا لا، يشاركوا فيها برشا من المرشحين للرئاسيه. عملنا اون ابليكاسيون تربط الشباب بالمرشحين للرئاسيه، والابليكاسيون هذه عملت فاتت التوقعات نتاعنا، خاطر الشباب يظهر لي كان حاضر في الابليكاسيون مش حاضر في الانتخابات. 1,200,000 اوبينيون اكسبريمي في شهر ونص على الابليكاسيون هذيا، اللي هي باش ما نقولوا الشباب ماهوش مهتم بالشأن العام. يمكن الكيفيه اللي لازمنا نجيبوه بها للشأن العام، لازمنا نخترعوا حاجات جدد فيهم ابتكار مزيانين يواكبوا العصر نتاعنا، باش الشباب نجبدوا الانتخابات، باش الشباب زاد يكون فاعل باش يبني معنا البلاد. بون هذايا زايده. عملنا حاجه اخرى في الادماج الثقافي، خاطر احنا نمنوا اللي الشباب باش يوصل الادماج الكل ما نجموش نحكيو على جانب الادماج الاقتصادي والسياسي ولا الثقافي كل واحد وحده، لازمنا ادماج ملتي ديمونسيونيل على جميع الاصعده باش نحققوا الادماج المتكامل للشباب. عندنا زاد نخدموا على الادماج الثقافي في الجي سي سي، كنا حاضرين، كنا بارتنير في التنظيم نتاع الجي سي سي. الشباب تحرك في الولايات اللي تنظمت فيها الجي سي سي الكل، 13 ولايه يظهر لي نسيت. تحرك باش ينظم، نون سولمون باش ينظم. احنا لانسينا اول ويفي في الحبيب بورقيبه، في شارع حبيب بورقيبه، اول ويفي غراتوي وإليميتي للشباب الكل باش اللي يحب يدخل بالجي سي سي ولا يحب الجي سي سي توصل له معلومه هنا بدلنا صاله ولا يجيو تحركوا ادخلوا للفيلم هذايا ولا فما بلايص في الفيلم هذايا وهذيك معبيه صاله هذايا. نحكيو على انفورماسيون انستانتاني موبيل انترناسيونال اوديو فيزوال، وصلناها خلال مهرجان ايام قرطاج السينمائيه، والشباب كيما ريتو كان حاضر بكثافه. احنا اون كونتريبيو، هذه كانت المساهمه نتاعنا ايفيدامون، مش احنا عملنا غير الكل، كانت المساهمه نتاعنا باش نعملوا ويفي. وهو الى حد الان الويفي مازال حرام في تونس، معناها ويفي بوبليك للناس الكل. ندوروا العالم، تخرج في محطة تلقى ويفي تكونكتي به، تخرج في ساحة معروفة، ساحة برشلونة، ساحة الجمهورية، تلقى ويفي باسم المنطقة هذيك. احنا معناها هذه حاجة من الحاجات اللي مازالت مخوفتنا، فما تخوفات معناها في الوزارات علاش لازم تعمل ويفي محلول للناس الكل. ديما خايفين، ديما مسكرين. ان شاء الله هذه حاجة من الحاجات اللي تتحل. نحب كي ندخل المدينه نتاع بلادي نلقى ويفي، نصور المدينه ونبارتاجي التصاور نتاعهم. نحب كيما مشيت في الاردن في بترا نلقى ويفي، كيما مشيت في بيرو في ماتشو بيتشو نلقى ويفي. ان شاء الله معناها الاماكن السياحيه ولا الاماكن العتيقه في تونس الثقافيه اللي ترمز للروح نتاع تونس نلقاوها زاد كونيكتي باش احنا نجموا نصوروها ونوريو العالم شنو عندنا. احنا نعولوا عليكم في المشاريع باش تكونوا منخرطين فيهم، باش تكونوا داعمين ليهم، باش تمنوا بينا وتمنوا بيهم، وان شاء الله مع بعضنا نبنيو تونس اللي نحبوا نشوفوها. عايشكم. احنا جبنا دي جادجيت تكنولوجيك، جبنا دي روبو، هذوما من اخر حاجات موجودين في العالم. جبنا اون امبريمونت 3 دي، ما عرفتش كان تعرفوا لي اون امبريمونت 3 دي ما عادش نخرجوا ورق كهو، ولينا نخرجوا دي زوبجي 3 ديمونسيون. هذاك الارض خرجت الامبريمونت،
معنا عنا جوجل جلاسس تنجم تقرا الايميل نتاعك وتعمل برشا حاجات. روبو هذاك نووي ينجم يحكي معاك ويعيط لك ويعقلك بصوتك ويعقلك بوجهك ويعمل معك برشا حاجات. لي روبو هذوكم ينجموا زادا يعملوا برشا حاجات. نجم تنظم اون ريسبسيون ولو سيرفور سي ان روبو. اون فوز انفيت الكل باش تكتشفوا شنو جبنا معانا. هذيك اللونات الكبيره نتاع فيرتشوال رياليتي، واقع افتراضي كي تلبسها تخش عليك ما عادش في المجلس، تلقى روحك في سيرك تدور تدور تلقى روحك في دنيا اخرى، ماكش ما عادش في المجلس، تلقى شو قدامك الناس تشطح انت تختار تنجم تعمل سكي تنجم تعمل برشا حاجات وانت لابس لونات. اون فوز انفيت ما نحبوش خلوهم ديما في المجلس. يجب يعاونني هذاك على تسيير الجلسه كي واحد ما يحبش يسكت. يوث ديسايدز، احنا الشباب احنا تونس.